فعلا يا ملك ليلى عندها اغنيه جديده. ايوه اني واحده فيهم بقى اقول لك السر ده اكسكلوسيف قوي ده اكسكلوسيف قوي قولي. انا بعمل دلوقتي اغنيه جديده، دي تحدي انا مش شايفاها انها تحدي، وطبعا خايفه ومرعوبه وقلقانه لانها حاجه مش سكتي خالص. يمكن سكتي ان انا اسمعها بس مش سكتي ان انا اغنيها. انا اتفاجئت بنفسي والناس كلها يعني ريسنتلي اللي سمعوا الناس اللي هتسمعها لحضرتك دلوقتي يا مفش. بس كل الناس اللي بتسمعها بتقول دي مين، محدش مصدق ان ده انا. بس انتي انا شفتك بتغني قبل كده فزر فزر، اه يعني انتي غنيتي كانت اغنيه شقيه وكده. بس دي بقى حاجه تانية خالص، ربنا يستر. انا مش شايفاها انها تحدي. طبعا الحين طبعا اسلام زكي وشاطر قوي قوي وتوزيعه كمان، وتاليف محمد حسن، الاغنيه تاليف محمد حسن وتوزيع والحان اسلام زكي. وهي اسلام زكي بصراحه عامل حاجه قويه قوي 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 قوي، تحفه. قبل ما نسمعها انت وانت بتغني في التتر بتاع عزر فزر كنت قد ايه جميله ولطيفه؟ اه تتر عزر فزر بالمناسبه الحان هشام جمال طبعا، وتوزيع مادي وكلمات امير طعيمه، وبجد من احلى الحاجات اللي انا غنيتها. ده اكيد. هزر فزر واضحك خلي الضحكة ترن، فرح نفسك أصل الفرحة دي رزق وفن. هزر فزر اضحك خلي الضحكة ترن، فرح نفسك أصل الفرحة دي رزق وفن. والمفروض كل شوية تغير مود، أصل الدنيا بسيطة وسهلة وبتتعاش أجمل لو ما نعقدهاش. اسمع مني معيش مستهلة. هزر فزر ما تفكرش وما تاخدش الدنيا بجد، ده اللي يعيشها ما بيهزرش عمره ما يصعب يوم على حد. هزر فزر ما تفكرش وما تاخدش الدنيا بجد، ده اللي يعيشها ما بيهزرش عمره ما يصعب يوم على حد. والمفروض كل شويه تغير مود، اصل الدنيا بسيطه وسهله وبتتعايش اجمل لو ما نعقدهاش. اسمع مني معيش مستهله. هزر فزر جديدة سكة تانية خالص. اه بس مش دي اللي هنسمعها. اللي هنسمعها دي بتاعت المسرحية. احكي لها عنها بقى. المسرحية طب لا افتكرت احنا هنسمع اغنية جديدة دلوقتي. جديدة لسه هتنزل. الجديدة الجديدة ان شاء الله هتنزل في شهر 11 في الشتاء كده. هنت الشتاء يا جماعة، هنت اهو. اغنية يعني رومانسي؟ يعني مش هقول حاجة، مش هينفع اقول حاجة. دلوقتي هتغني ايه؟ دلوقتي هغني اغنية المسرحية. هي اغنيه كان فيها استعراض وحركات وبتاع، واغنيه ديزني شويه كده، الحان وتوزيع اسلام زكي برضه. اه يعني هي هتغني وتستعرض. اه يعني تمام يا ملك، مكسوفه قوي ملك. انا بكسف شجعوني. اتفضلي يا ملك. انا لايقه على النجوميه وكاريزما واتيتيود، ولا حاجه اكيد ناقصاني وطموحي ملوهش حدود. انا لايقه على النجوميه وكاريزما واتيتيود، بطلع على كل الميديا رقه واحساس وكوميديا، جمهور من كل الدنيا لايكات وقلوب وورود. انا لايقه على النجوميه وكاريزما واتيتيود. انا لو بعد سنين قدام مش هيأس ولا استسلم مهما تعدي الأيام. أنا لايقة على النجومية وكاريزما واتيتيود. أنا
منور وملك زاهر. قمر قمر ربنا يحميك يا رب، ربنا يحميك يا حبيبي، ربنا يحميك. ملك زاهر وليلى زاهر خلصوا سنة أولى جامعة وداخلين ثانية جامعة، داخلين سنة ثانية جامعة. بتمنى لكم التوفيق، وممكن نقول لكم شوية وصايا. قولي يا سيدي. واحد، هوني على نفسك، أنتي شاطرة جدا. اتنين، بطلي تغشي من أختك. حاضر. يعني دي حاجات كتيرة. ليلى زاهر وملك زاهر. قمر قمر.